قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا. الله. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. الله. الله أكبر. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي. الله. الله أكبر. قالوا يا أبانا ما نبغي. يا سلام، بارك الله في صوتك. الله الله الله. هذه بضاعتنا. الله الله. ردت إلينا ونمير أهلنا هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا. يا سلام. الله. ونحفظ أخانا. يا سلام. ونزداد كيل بعير. يا سلام. الله الله الله. ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. قال هل آمنكم. يا سلام. قال هل آمنكم عليه. يا سلام. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم
فالله خير حافظا. الله أكبر. فالله خير حافظا. يا سلام، بارك الله في صوتك. فالله خير حافظا. الله. فالله خير حافظا. قال هل آمنتم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل. فالله خير الله. الله أكبر. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي. يا سلام. قالوا يا أبانا ما نبغي. الله. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي. يا سلام. هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا. هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير. ذلك كيل يسير. الله. الله. ذلك كيل يسير. هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير
إلينا ونمير أهلنا نحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. الله أكبر. بارك الله في صوتك. ذلك كيل يسير. ذلك كيل يسير. الله أكبر. يا سلام. الله أكبر. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى الله ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ألم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله أكبر. فأما اليتيم فلا تقهر. الله أكبر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. الله ما شاء الله سبحان